يسر المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها أن يقدم لكم هذه المادة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلنا من المقدمين لديك المقدمين كل ما يقربنا زلفى إليك. سبحانك نستغفرك ونستعينك ونتوكل عليك ونصلي ونسلم على خير خلق الله سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. في الدرس السابق كنا قد توقفنا، وعدتكم بأن نضع منهج لقراءة باب من أبواب النحو، كيف يقرأ كيف يتقن، ثم بعد ذلك طالب العلم يعتمد على نفسه في كيفية القراءة. اخترت لكم الباب الأول، وهو باب المبتدأ والخبر، الذي يمثل في تقسيمنا للجمل يمثل الجملة الاسمية المجردة. في أي كتاب من كتب النحو، أي كتاب، سنجد أنه يشتمل على الأمور الآتية: تعريف المبتدأ، ثم تعريف الخبر، ثم مسوغات الابتداء بالنكرة، لو تابعتم في المصورة عندكم من أوضح المسالك ستجدون هذه العناوين. ثم نجد بعد ذلك تقديم الخبر وتأخيره وجوبا وجوازا، ثم بعد ذلك حذف المبتدأ والخبر وجوبا وجوازا، ثم بعد ذلك تعدد الخبر. وتحت كل عنوان من هذه العناوين الرئيسة، تحت كل عنوان من هذه العناوين الرئيسة تأتي تفصيلات وشواهد وتفريعات إلى آخره. الذي يحدث في دراستنا للأسف أنك تجد الطالب يدرس هذه الأمور ولا يعرف ما المراد منها، ما الهدف من ذكرها. لذلك تجده يسأل: عرف المبتدأ، فيحفظ التعريف، عرف الخبر، فيحفظ التعريف، عدد حالات تقديم الخبر وجوبا، عدد حالات حذف المبتدأ وجوبا، مع أن الهدف من هذه كلها عند النحاة هو حصر ماذا؟ هو حصر كما قلت لكم الأنماط التي تأتي عليها الجملة الاسمية المجردة. وهذه فائدة من أعظم الفوائد، شرحتها لكم الأسبوع الماضي وضربت لكم مثال على ماذا؟ على تعريف المبتدأ. تجد تعريف المبتدأ نحفظه، نقول: المبتدأ هو اسم أو بمنزلته مجرد من العوامل اللفظية، أو بمنزلته مخبر عنه، أو وصف رافع لمكتفى به. وقلت لكم إن طالب العلم حين يقرأ هذا الكلام ويدرسه على شكل ماذا؟ على شكل اقرأ وبعدين يعلق ثم أسلك بالعرف المبتدأ، هذا الكلام بالنسبة له بصريح العبارة، هذا الكلام بالنسبة له طلاسم، وهذا الذي يحدث وهذا الذي نراه عند طلابنا. لكن لو درس بهذا الشكل، أن الأصل في المبتدأ أن يكون ماذا؟ اسما، الله اسم، ربنا. إذن الأصل أن يكون اسم، والأصل أن يكون مجردا من العوامل ماذا؟ من العوامل اللفظية. لذلك لم يسبق بشيء، لم يسبق بعامل، فهو مجرد. والأصل أن يكون ماذا؟ والأصل أن يكون مخبر عنه. فهذه الحالات الطبيعية، هذه الصفات الطبيعية التي يسميها النحاة ماذا؟ الأصول. ثم أقول له بالنسبة لهذه الزيادات أو بمنزلته أو وصف رافع لمكتفى به،
هو حصر صور أخرى وردت في كلام العرب فيها مبتدأ وخبر، إلا أنها لم تأتي على هذا الشكل. لذلك الأصل في المبتدأ الله مبتدأ وربنا خبر، أخبر عن الله تعالى بأنه رب لنا، انتهى، جملة اسمية. طيب ما معنى اسم أو بمنزلته؟ اسم أو بمنزلته كما قلت لكم أن تتقوا خير لكم. هل أن تتقوا اسم؟ في ظاهر اللفظ ليس اسما، ولكنه اسم بالتأويل، لذلك قالوا هو بمنزلة الاسم وليس اسما صريحا، لأن أن تتقوا بمعنى ماذا؟ تقواكم خير لكم. إذن بهذا التأويل تقواكم ماذا؟ مبتدأ، وخير خبر. وقد بينت هذا الأسبوع الماضي فقلت لكم أن الهدف من جميع المباحث هو بيان الأنماط التي تأتي عليها الجملة الاسمية المجردة، بحيث أنها إذا مرت بك في النص تعرف أنها جملة اسمية مجردة، ويبقى عليك فقط مهمة تحديد الوظائف الرئيسية، المبتدأ والخبر، والباقي سيكون من ماذا؟ سيكون من المكملات. شرحت لكم الأسبوع الماضي أيضا قراءة الباب في هذا في ظل هذا الهدف الاستراتيجي من الباب كله، هو تبيين الأنماط لطالب العلم. ذكرنا أيضا تعريف الخبر، ووقفنا عند مسوغات الابتداء بالنكرة. مسوغات الابتداء بالنكرة سأسرد لكم الأمثلة التي تذكر، وترون أن الهدف ماذا؟ الهدف هو بيان هذه الأنماط. انظروا يا إخوان، في قول الله تعالى لدينا مزيد، على أبصارهم غشاوة، على أبصارهم غشاوة، لعبد مؤمن خير من مشرك، أإله مع الله. هذه الأمثلة ترد في ماذا؟ ترد عند الحديث عن مسوغات الابتداء بالنكرة. لماذا مسوغات الابتداء بالنكرة؟ العلماء عندما حصروا شواهد المبتدأ والخبر وجدوا أن الأصل في المبتدأ أن يكون معرفة، ثم في أثناء الجمع وجدوا مجموعة من الشواهد المبتدأ فيه جاء نكرة، فكان لابد من بيان هذه الأنماط لطالب العلم حتى يستطيع التعرف عليها. لو أردنا الآن هذه الجمل لدينا مزيد ليست جملة فعلية وليست جملة منسوخة، وإنما هي جملة اسمية مجردة، يعني مكونة من مبتدأ وخبر. أين المبتدأ وأين الخبر؟ نحن اتفقنا على أن الظرف والجار والمجرور لا يصلح أن تكون مبتدآت، وإنما هي أخبار. لذلك المبتدأ في قوله لدينا مزيد، إذن مزيد هذا هو ماذا؟ المبتدأ وإن تأخر. ولدينا هذا هو الخبر. لماذا؟ لأنه قابل للخبرية، قابل لمعنى الخبرية، هو معنى، فكأنه قال المزيد لدينا. طيب ممتاز. على أبصارهم غشاوة، أيضا ما تستطيع أن تجعل على أبصارهم مبتدأ، جار ومجرور قطعا هي ماذا؟ الخبر، والغشاوة هي ماذا؟ هي المبتدأ. إذن أخبر عن الغشاوة بأنها على ماذا؟ على أبصارهم، بأنها على أبصارهم. طيب لعبد مؤمن خير من مشرك، وين المبتدأ؟ المتحدث عنه، المتحدث عنه عبد. إذن هو أخبر عن هذا فهو مبتدأ. أخبر عنه بماذا من الكلمات هذه؟ خير، الخبر خير. أخبر عنه بأنه ماذا؟ بأنه خير. إذن مهمتك هو أن تحدد المبتدأ وتحدد الخبر، البقية ستكون ماذا؟ ستكون مكملات. أإله مع الله، إله مبتدأ ومع خبر، ومع خبر. إذن هو الآن حصر لنا هذه الأنماط. هذه الأنماط خارجة عن الأصول ولا ما هي خارجة عن الأصول؟ خارجة، لأن الأصل أن يكون المبتدأ
معرفة. فيسأل الآن سؤال، العلماء يسألون أنفسهم سؤالا، يقولون لماذا خرج عن الأصل؟ لماذا ابتدأ بالنكرة؟ لماذا ابتدأ بالنكرة؟ لأن مزيد هنا نكرة، غشاوة نكرة، عبد نكرة، إله هنا نكرة، إله أي إله مع الله، لذلك نكرة. فيسأل السؤال لماذا جاز الابتداء بالنكرة؟ فيأتي حديثهم عن المسوغات. أنت لابد أولا يعني معرفة هذه المسوغات، الهدف منها ولازمها العلمي التطبيقي هو معرفة هذه الأنماط. فيقولون لك يجوز الابتداء بالنكرة إذا تأخرت وتقدم عليها ظرف أو جار ومجرور. إذن هذه القاعدة التي وضعها النحاة هل جاءوا بها من رؤوسهم ولا هو استنطاق لكلام العرب؟ فيقولون يجوز الابتداء بالنكرة إذا تأخرت وكان خبرها ظرف أو جار ومجرور متقدم عليه. إذن هو وصف لما فعله العرب بالضبط. طيب ماذا يقولون بعده؟ قالوا يجوز الابتداء بالنكرة إذا وصفت لعبد مؤمن. إذن الذي يقعد في الحقيقة ليس النحاة، الذي يقعد هو العربي بسليقته، النحوي فقط يستنطق هذه النصوص. لذلك لو رجعت الآن لمسوغات الابتداء بالنكرة ستجدها يقول يجوز الابتداء بالنكرة إذا أخبر عنها بظرف أو جار ومجرور مقدم عليها، هذه حالة. الأمر الثاني يقول لك يجوز الابتداء بالنكرة إذا وقعت في سياق استفهام، يقول لك يجوز الابتداء بالنكرة إذا جاءت موصوفة، يجوز الابتداء بالنكرة إذا جاءت في سياق نفي. إذن هو حصر ماذا؟ هو حصر لما فعله العرب من الابتداءات بالنكرة. الهدف منه هو تعليمك هذه الأنماط حتى تعرفها. تنتهي من مسوغات الابتداء بالنكرة وتأتي إلى تقديم الخبر وتأخيره. فيقول لك الأصل أن المبتدأ يتقدم والخبر يتأخر، ثم الأصل في هذا التقدم والتأخر أنه مرن. ربنا الله، الله ربنا. فيقولون الأصل في هذه الرتبة أنها مرنة قابلة للتقديم والتأخير. طيب ما الأمور التي يمكن أن تخرج على هذه الأصول؟ تأخير الخبر، تأخير المبتدأ وتقديم الخبر. هذا خارج عن الأصل ولا لا؟ خارج عن الأصل، سواء كان هذا التأخير واجب أو جائز. لذلك يأتي لك بأمور يقول لك استخرج فيها المبتدأ والخبر، ستجد أن الترتيب اختلف. مثل ماذا؟ يعرض عليك نماذج. لو جاك سؤال أين محمد وقال لك اعربها، هي الجملة قطعا جملة اسمية مجرد، لكن كيف تعربها؟ لاحظ معي أن أحد أركانها اسم استفهام، أين محمد؟ أعطيكم قاعدة عامة، لأن اسم الاستفهام، أسماء الاستفهام لا تأتي في باب واحد. أعطيكم قاعدة عامة من أفضل القواعد على الإطلاق في إعراب أسماء الاستفهام. السؤال جاوب عليه إجابة كاملة في ذهنك، طبعا هذه عملية ذهنية. أجيب عن أين زيد، أين محمد، نفترض أي إجابة. ممتاز. طيب محمد هل هو مسؤول عنه هنا؟ مسؤول عنه ولا مسؤول عن مكانه؟ عن مكانه. محمد هذا هو موجود في السؤال، إذن هذا ليس المسؤول عنه. إذن المسؤول عنه هو قوله ماذا؟ لذلك هو يجهل كونه في المسجد ولا ما يجهله؟ فحط مكانه ماذا؟ أين؟ إذن إعراب الجواب هو إعراب اسم الاستفهام. ما إعراب في المسجد هنا؟ محمد في المسجد، إيش وظيفتها؟ خبر. إذن إيش إعراب أين؟ خبر. إعراب أين؟ خبر. خلاص. إذا قلت ما اسمك في ذهنك جاوب اسمي محمد. وين المجهول هنا في الجواب الذي سئل عنه؟ محمد. إعراب محمد هو إعراب ماذا؟ ما. وهذا الكلام يأتي في باب المبتدأ والخبر في جميع الأبواب. اسم الاستفهام أردت أن تعربه جاوب عنه. فإذا قلت
متى الاختبار؟ تقول الاختبار غدا. إذا متى هذه ما إعرابها؟ خبر. هي هذا الظرف وظيفته خبر، وهكذا. إذن هو يذكر لك مسائل تقديم الخبر وتأخيره من أجل معرفة هذه الأنماط. يأتي لك بنمط آخر يقول لك ما محمد إلا رسول. يقول انتبه، ما تجي تقول رسول مستثنى لأنك شفت قدامها إلا، لأن هذا الأسلوب ليس أسلوب استثناء، وإنما هو أسلوب حصر، بما وإلا، بما وإلا. لذلك يقول لك ترى أصل هذه العبارة محمد رسول، والنفي والاستثناء، النفي والاستثناء الهدف منها الحصر. فيقول لك في مثل هذه العبارة محمد مبتدأ ورسول خبر، ويقول لك إن محمد واجب التقديم ورسول واجب التأخير. إذن الهدف من الباب كله هو بيان هذه الأنماط التي يأتي عليها المبتدأ والخبر. ينتهي من تقديم الخبر وتأخيره ويفتح مبحثا جديدا وهو حذف المبتدأ والخبر. نعم تفضل. مسحت. هو على كل حال هذه كلها أنا نقلتها أنا ما جبت أمثلة من خارج المذكرة حتى تكون هي حين تقرأها. أنا فقط أدربكم الآن كيف تقرأ هذا الباب من أوضح المسالك. محمد هل هذا واجب وما اسمه جائز؟ في هذا يقول لك في أين محمد وما اسمك، يقول هذا إعراب خبر مقدم وهذا مبتدأ مؤخر، فيقول لك تقديم الخبر هنا واجب. لماذا؟ قال لأن أسماء الاستفهام لها الصدارة في الكلام، فيجب أن تتقدم حتى ولو كانت وظيفتها وظيفة متأخرة. كل هذا الكلام موجود في المذكرة. الذي أفعله الآن يا شباب إيش هو؟ هل نحن نقرأ ولا نتعلم كيف نقرأ؟ نتعلم كيف نقرأ، أنك تحدد هدف رئيسي، ما تضيع في التفاصيل. لا يعني لا يجوز أن تضيع في التفاصيل. تقول يا ولد يبغى لي أحفظ أن هناك 4 حالات لتأخير الخبر وجوبا، وهنا 5 حالات لحذف. والهدف منها كلها هو وضع الأنماط التي تأتي عليها الجملة الاسمية المجردة أمامك بحيث تستطيع تحديد المبتدأ وتحديد الخبر. حين تقرأ بهذه العين تجد أن بقية المعلومات كلها تأتي تباعا. مسوغات الابتداء بالنكرة ليست مقصودة في ذاتها بقدر ما هو المقصود وضع هذه الأنماط الصحيحة أمامك بحيث أنك تستطيع اكتشافها في النصوص، وأيضا يجوز لك استخدامها في التعبير عما في نفسك. خلونا نأخذ مثلا حذف المبتدأ والخبر. يقول لك حذف المبتدأ والخبر قد يحذف، يعني تأتيك الجملة الاسمية المجردة فيها كلمة واحدة. يقول لك أبوك اذهب إلى كذا، فتقول له سمع وطاعة. طبعا يجوز سمعا وطاعة ويجوز سمع وطاعة، اللي يهمنا الآن سمع وطاعة. يقول لك هل هذه جملة ولا ما هي جملة؟ يقول نعم جملة. طيب جملة كيف أكملها؟ قال تكملها من خلال السياق، تصور السياق. هو يقول لك افعل كذا، تقول سمع. قالوا سمع هذه خبر قطعا. خبر عن ماذا؟ إيش هو سمع؟ إذا قلت سمع وطاعة إيش هو سمع وطاعة؟ أمري وحالتي وردي سمع وطاعة، أليس هذا هو المراد؟ فقالوا إذن سنقول هذا خبر والمبتدأ محذوف، والمبتدأ محذوف وتقديره ماذا؟ أمري أو شأني أو ردي أو استجابتي إلى آخره. هل هذا التقدير غريب ولا انتزعوه من السياق؟ من السياق، انتزعوه من السياق. الآن حين يكتب على هذا الجامع من الخارج جامع ابن حمران، هل هذه جملة ولا ما هي جملة؟ مدينة أبها، حي المنسك، جامعة الملك خالد، العناوين هذه كلها هل هي جمل؟ نعم جمل. جمل ماذا؟ اسمية مجردة. طيب وين المبتدأ والخبر؟ يقول لك جامع هذه مبتدأ، يعني الآن حين أضع لوحة على الشارع وسهم، ما معنى هذا السهم؟
معناه هنا. حين يضع لك سهم ومكتوب جامع بن حمران، السهم هذا كيف تقرأه؟ هنا، يعني جامع بن حمران هنا. إذن هذا مبتدأ وهذا ماذا؟ خبر، وهذا خبر. بعضهم يقول لك لا، ما بقدره هنا، مع أنه هو الأولى لأن السياق دال عليه. يقول لك طيب أنا وصلت أمام المسجد مكتوب جامع بن حمران، قال لك التقدير ماذا؟ هذا. إذن هذا تصير مبتدأ على هذا التقدير، وجامع هذه تصبح ماذا؟ خبر. حين تفتح المصحف سورة البقرة، هذه سورة البقرة. إذن الآن ما الهدف من عقده حذف المبتدأ وحذف الخبر؟ هذا المبحث هو أن يبين لك هذا النمط الذي قد يأتي عليه. هذا النمط مهم جدا أن تعلم فيه. مثلا يقول لك أنه يجوز قطع الصفة فتصبح خبر لمبتدأ محذوف. كيف؟ قال لك بسم الله الرحمن، ممتاز. الرحمن ايش إعرابها؟ ممتاز. طيب لو قلت بسم الله تم المعنى ولا ما تم؟ قال يجوز لك أن تقطع التبعية وما تجر وتقول بسم الله الرحمن، بسم الله الرحمن. قال لأنك قطعت التبعية هنا وابتدأت جملة جديدة، فهذا سيصبح ماذا؟ سيصبح خبر، ويصبح هنا ماذا؟ مبتدأ محذوف تقديره ماذا؟ هو الرحمن، الرحيم هو الرحيم. إذن لاحظوا معي أن هدف هذه المباحث كلها شيء واحد، وهو أن يبين لك الأنماط التي تأتي عليها يقول ابن جني قال في المحتسب في القراءات الشاذة لما ورد الحمد لله رب العالمين الرحمن، قال وهذه في العربية أقوى. لماذا؟ قال لأن الأصل أن الله سبحانه وتعالى ذكر اسمه يغني عن بقية صفاته، فهو يعرف بالله يعرف. قال فالقطع يصرفها إلى ماذا؟ يصرفها إلى المدح والثناء. ثم استدرك قال لولا ما فيها من تقطيع. شو يقصد لولا ما فيها من تقطيع؟ إنها جملة جديدة، يعني تقطع الجملة الأولى وتأتي بجملة جديدة. قال ووصل الكلام أولى من تقطيعه، يعني فهذا ترجيح للقراءة الأولى من وجه آخر. إذن لاحظوا معي أن الهدف من الباب كله هو تعريفك هذه الأنماط التي قد تمر بك في النص، والأنماط التي يجوز لك أن تستعملها من أجل أن تعرف جميع الأنماط الجائزة التي تأتي عليها الجملة الاسمية المجردة. جاء في الأخير يعقد لك مبحث عن ماذا؟ عن تعدد الخبر. عن تعدد الخبر. المراد بتعدد الخبر أيضا يريد أن يخبرك بأن هناك نمط آخر من الجملة الاسمية، وهو أن يكون لها مبتدأ واحد وعدة أخبار. وهو في سورة البروج ذو العرش المجيد قبلها، وهو الغفور الودود. الغفور خبر أول، الودود خبر ثاني، ذو العرش خبر ثالث، المجيد خبر رابع، وهكذا. إذن تتعدد الأخبار. تعال خذ آية الكرسي. الله مبتدأ أخبر عن نفسه جل وعلا بعدة أخبار. لا إله إلا هو، هذا الخبر الأول. الله الحي، الله القيوم، الله لا تأخذه سنة ولا نوم، الله من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، الله يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، الله وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما والعلي العظيم. إذن عندنا مبتدأ واحد وعدة ماذا؟
وعدة أخبار. إذا نتفق الآن إلى أنه يمكن أن نقرأ الباب كامل، الباب انتهى، يمكن أن نقرأ الباب كاملا في ضوء شيء واحد، وهو حصر الصور التركيبية أو الأنماط التركيبية التي تأتي عليها الجملة الاسمية المجردة. ولاحظوا حين نتكلم عن الجملة الاسمية المجردة أننا نتكلم تقريبا عن ثلث الجمل التي يمكن أن تمر بك. فالهدف من هذا الباب حين تلخصه في هذا الشكل، وأنا سأبين لكم الآن كيف تعيد ترتيب الباب في ذهنك فيثبت بإذن الله تعالى. إذن الذي فعلناه الآن قراءة واعية لهذا الكتاب، الباب من هذا الكتاب، استخلصنا الأنماط، ونعرف أن هذه الأنماط كلها يجمع بينها شيء واحد، وهو أنها جملة اسمية مجردة فيها عنصران رئيسان، مبتدأ وخبر، والباقي مكملات. وأن الهدف من هذا التنويع هو أن أتعلم أو أتعرف على الصور التركيبية المختلفة التي تأتي عليها الجملة الاسمية، وأن أستطيع تحديد المبتدأ والخبر، وأن أستعمل هذا التنوع في لغتي أنا في إنشائي للخطبة. طبعا في مرحلة أعمق من ذلك تأتي فيما بعد، وهو أن تتعلم الفروق المعنوية بين أن تقول الغشاوة على أبصارهم، وبين أن تقول على أبصارهم غشاوة. هذه مسألة بلاغية أعمق متقدمة تأتي في مرحلة لاحقة إن شاء الله. لذلك الآن تستطيع أن تعيد دراسة هذا الباب أو قراءة هذا الباب بهذا المنظور بعيدا عن حفظ حالات التقدم، حالات الحذف، ما من مسوغات، ما تعريف المبتدأ. هذه كلها وسائل للوصول إلى هدف الرئيس، وهو أن تتعلم الأنماط التعبيرية التركيبية بحيث أنك تستعملها في تعبيرك وتتلمسها في تعبير غيرك. طيب، انتهيت من القراءة. الآن بمنطق العلماء وأنت طالب علم، إيش المفروض تسوي؟ خلاص أنت اتقنتها الآن وقرأتها في وعرفتها، المفروض ترتبها على شكل أصول وفروع بالشكل الآتي، فروع وأصول بالشكل الآتي. أنا مسحت العناوين الآن التي وضعها ابن هشام. هل تبقى هذه العناوين في ذهنك؟ لا. شوف، المفروض الآن تذكرون أن قسمنا الجمل قسمناها إلى جملة شرطية وغير شرطية، ثم قسمنا الجملة غير الشرطية إلى جملة اسمية وجملة فعلية، ثم قسمنا الجملة الاسمية إلى جملة اسمية ماذا؟ مجردة وغير مجردة، جملة اسمية مجردة. وهذه الجملة الاسمية المجردة في كل باب من أبواب النحو يأتيك باب المبتدأ وماذا؟ المبتدأ والخبر. كيف أرتبها الآن؟ كيف أرتبها في ذهنك؟ شوف، تقول الأصل في المبتدأ، ممتاز، أصول، هذه أصول. وبعدين الأصل في الخبر، الأصل في المبتدأ والأصل في الخبر. تعالوا شوفوا، الأصل في المبتدأ الاسمية الصريحة أو صراحة الاسمية، اسم صريح، هذا الأصل في المبتدأ. التجرد عن العوامل ماذا؟ اللفظية، الإخبار عنه، التعريف، التقديم، الذكر. خلاص انتهينا من أصول المبتدأ. الأصول، أصول الخبر، الإفراد، التأخير، الذكر، التوحيد.
خلاص. الآن هذا باب المبتدأ والخبر في ذهنك. هذه المسألة تأصيل علمي بعد خلاص أنت عرفت الأنماط التي تأتي عليها وتجاوزت مرحلة معرفة التراكيب وكذا إلى آخره. الأصل الاسمية الصريحة. طيب ما الفرع؟ ما الفرع؟ أن يكون مصدرا ماذا؟ أن يأتي مصدر مؤول مثل أن تصوموا خير لكم، هذا فرع. هذا فرع. التجرد على العوامل اللفظية هذا أصل. طيب الفرع إيش هو؟ الفرع جره بحرف جر ماذا؟ جر زائد. لذلك عند سيبويه بأيكم المفتون عنده هي أيكم المفتون، والباء هذه زائدة. حين يقال بحسبك درهم يقول الباء زائدة، حسبك درهم. هل من خالق غير الله؟ من زائدة وأصلها خالق غير الله إلى آخره. طيب الأصل الإخبار عنه. طيب إيش الفرع؟ الفرع أن يكون وصف له فاعل أو نائب فاعل، وهذا الفاعل سد مسد ماذا؟ سد مسد الخبر. مثل ماذا؟ مثل ماذا؟ أقائم أخواك. إذا لاحظوا أن هذا ترتيب آخر يشمل جميع هذه الأنماط. يقول لك الأصل فيه التعريف. طيب ما الفرع؟ هي الفرع هو مبحث ليش؟ مسوغات الابتداء بالنكرة. الأصل فيه التقديم. الفرع ماذا؟ هو تأخير المبتدأ. الأصل فيه الذكر والفرع هو الحذف. تأخير والفرع هو الحذف. ممتاز. خلاص هذه أصول شملت جميع مباحث المبتدأ. طيب عندنا أصول تشمل مباحث الخبر. الأصل في الخبر الإفراد. ما الفرع؟ لا، الإفراد ليعكس جملة وشبه جملة. ثم هناك فرع للفرع. فرع للفرع وهو أن الجملة نتحدث فيها هل يشترط فيها الرابط أو لا يشترط، وما أنواع الروابط. ثم عندنا هذا فرع شبه الجملة، ولها فرع هذه شبه الجملة. هذه هل هي الخبر أم أن الخبر هو متعلقها؟ هل هي الخبر أم أن الخبر هو متعلقها؟ وجميع الذيول تأتي بعده. الأصل في الخبر التأخير. إيش الفرع؟ التقديم. الأصل في الخبر الذكر والفرع الحذف. الأصل في الخبر التوحيد واحدا، والفرع هو ماذا؟ والفرع هو تعدد الخبر. وبهذا تكون قد حصرت مسائل الباب مرة أخرى بمرونة عالية، وانتهيت من باب واسع وهو باب الجملة الاسمية المجردة بهذا الشكل. المهم هو أن لا تنسوا أن الهدف من الباب هو حصر ماذا؟ الأنماط أو الصور التركيبية. الأنماط التركيبية ليش؟ الجائزة في الجملة الاسمية المجردة. في الجملة الاسمية المجردة. الآن بإذن الله تعالى سنبدأ التطبيق. لو سمحتم يا إخوان ودي كل واحد يأخذ مصحف. يأخذ مصحف. ولو جيتم في يعني متقاربين يعني على أساس يعني الصوت يسمع. خلونا نفتح على سورة الكهف التي نقرأها كل أسبوع، يعني سورة مألوفة. سورة الكهف يا أخوان. سورة الكهف يا أخوان. أنا ببدأ بنفسي. سأقرأ الجملة الأولى وأقف وأقول لكم خلاص الجملة الأولى هنا تمت. وأذكركم بشيء، أن قلنا تحدد الجمل ليس بشيء واحد وإنما بشيئين. ما هو؟ الوقف والابتداء، بحيث أنك المعنى تم بالنسبة للوقوف لازم تتأكد أنه أيضا هذا المكان الذي وقفت فيه يصلح أن يكون ابتداء لجملة ماذا؟ لجملة جديدة. طيب
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. الآن أنا قرأت 4 آيات، وأنا أزعم أن هذه الآيات الأربع أتت في شكل جملة واحدة، لأنها جملة ماذا؟ كبرى، جملة كبرى وداخلها تفصيلات. طيب ما نوع هذه الجملة؟ هذه الجملة اسمية. من أي أنواع الجمل الاسمية؟ مجردة يعني مكونة من ماذا؟ مبتدأ وخبر. أين المبتدأ؟ الحمد مبتدأ. وين الخبر؟ لله. طيب بقية الأشياء هذه كلها هي عبارة عن مكملات ومتممات. نرى كيف تكون متممات. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب، هذه صفة وصف الله سبحانه وتعالى نفسه بأنه ماذا؟ الذي أنزل الكتاب على عبده. إذن كأنه قال لأن الذي أنزل بمعنى المنزل. إذن أنت يجب أن تتفهم الآية في ذهنك. الحمد لله منزل الكتاب على عبده، ليس هذا هو المراد. الحمد لله منزل الكتاب على عبده. إذن طيب ولم يجعل له عوجا، قوله لم يجعل له عوجا هذه جملة صغرى معطوفة على ماذا؟ لا، ما تجي العطف على الحمد لله الذي، معطوفة على أنزل الكتاب. إذن كأنه قال الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب والذي لم يجعل له عوجا. إذن العطف هو على أنزل، بدليل أنك تستطيع أن تجعل المعطوف مكان المعطوف عليه. أين المعطوف؟ لم يجعل له عوجا، حطه مكان أنزل ولا تبديل لكلام الله تعالى. الحمد لله الذي لم يجعل لكتابه عوجا. إذا لابد يكون ذهنك حاضر أثناء هذه ماذا؟ القراءة، أثناء هذه القراءة. قيما، لاحظ قيما هذه ما إعرابها؟ طبعا لم يجعل له عوجا هي جملة فعلية داخل صغرى داخل جملة كبرى، فهي معطوفة على جملة أنزل على عبده. طيب قيما إيش إعرابها؟ من المتممات الآن، من المكملات. يقول أنزل الكتاب، أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما. صفة لماذا؟ طيب لو أنها صفة للكتاب لقال أنزل على عبده الكتاب القيم، ولكنه قال أنزل على عبده الكتاب قيما، حال. أصبحت حال قيما لينذر بأسا شديدا. لاحظوا معي أن اللام هذه لام التعليل. إلى الآن ما انتهى التعبير عن هذا المعنى. أنزل على عبده الكتاب، لماذا أنزله؟ لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين، هذا السبب الثاني. إذن أنزل على عبده الكتاب لعدة أسباب: لينذر بأسا شديدا من لدنه، يبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. هذه الفقرة أو الجملة الكبرى تخللها مجموعة من الجمل. نريد أن نحدد الآن الجمل الصغرى اللي هي داخل هذا المعنى الكلي. طبعا الحمد لله هي أركان الجملة الأولى. طيب نشوف الجمل الصغرى. أنزل على عبده الكتاب، ما نوع الجملة؟ فعلية. هل هي فعلية كبرى ولا هي صغرى داخل الجملة أخرى؟ صغرى داخل الجملة الأولى. ممتاز. لم يجعل له عوجا، اسمية ولا فعلية؟ فعلية. صغرى ولا كبرى؟ صغرى، لأنها داخل جملة. طيب
ينذر بأسا شديدا من لدنه فعلية صغرى. يبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات. يبشر المؤمنين فعلية صغرى ولا كبرى؟ صغرى. إذا لاحظ أنك كل هذه الآيات تتحدث عن معنى واحد لذلك حين تأخذ الصورة الكاملة ثم تخوض في التفصيلات لن تضل بإذن الله تعالى. طيب، يعملون الصالحات فعلية صغرى ولا كبرى؟ صغرى. ممتاز. أن لهم أجرا حسنا، هذه اسمية منسوخة. صغرى ولا كبرى؟ صغرى داخل هذه العبارة. طبعا ماكثين فيه أبدا حال. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. ينذر الذين جملة فعلية، قالوا جملة فعلية، اتخذ جملة فعلية، وكل واحدة في جوف التي قبلها، كل واحدة هي صغرى بالنسبة إلى التي قبلها. إذا لاحظوا اتخذ الله ولدا جملة فعلية هي صغرى بالنسبة إلى جملة ماذا؟ قالوا اتخذ الله ولدا. اتخذ الله ولدا الجملة هذه كلها بالنسبة لقالوا وش بتكون مفعول به، صح؟ إنه مش قالوا. إذن اتخذ الله ولدا هذه بالنسبة لقالوا مقول، هي التي قيلت. إذن اتخذ الله ولدا هي في عنصر من عناصر جملة قالوا اتخذ الله ولدا. عندك قال فعل، الواو فاعل، اتخذ الله ولدا كلها شيء مفعول به. اتخذ الله ولدا كاملة مفعول به. طيب لاحظوا قالوا اتخذ الله ولدا هي جملة صغرى بالنسبة لماذا؟ ينذر. ما معنى ينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا؟ أي ينذر القائلين اتخذ الله ولدا. إذا ما إعراب الذين مع صلتها اللي هي مفعول به بالنسبة لماذا؟ بالنسبة لينذر. فلاحظوا كل واحدة مفعول به بالنسبة للتي قبلها. الآن حين نعرب في مدارسنا وجامعاتنا بحق وصدق، هل يقال لنا افهم المعنى كامل ثم اعرب، ولا تبدأ تجزئ شيء ما انت عارف أساسا منتهاه؟ الإعراب يبدأ من الشيء الكلي إلى الشيء الأصغر. الآن سنعرب هذا المقطع بهذا الشكل، نأخذ العناصر الرئيسية ثم ننزل حتى نصل إلى الإعراب هذا الذي نتعلمه. الحمد لله مبتدأ وخبر. طيب، الذي أنزل على عبده الكتاب كلها هذه شيء صفة لله. هذه الصفة الذي أنزل على عبده الكتاب سنبدأ الآن نخوض في ماذا؟ في تفصيلاتها. فنقول الذي هي الصفة. طيب، هل الصفة هي الذي وحدها؟ لا. طيب، لماذا جعلتها هي الصفة وحدها؟ قالوا لأنها اسم موصول، أي موصولة بما بعدها لا تستغني عنه. لذلك بعض العلماء كالزمخشري كان إذا عرب مثل هذه يقول والموصول وصلته صفة. الذي لم ينص من العلماء هو هذا مراده، لأنه اسم موصول، قالوا هو الذي لا يستغني عن ماذا؟ عن صلته، لذلك سمي موصول. قالوا لأنه مفتقر افتقارا دائما إلى هذه الصفة. إذا لاحظوا معي أن حين أقول لك الحمد مبتدأ ولله خبر، وبعدين الذي أنزل على عبده الكتاب صفة، وظيفتها ماذا؟ وظيفتها التعبيرية صفة. طيب، أنا أريد أن أخوض في تفصيلات إعرابها الآن. أقول الذي اسم موصول وهو الصفة. طيب، أنزل فعل، الفعل يحتاج إلى ماذا؟ أين فاعله أولا قبل ما تبرح؟ الذي أنزل هو يعود على من؟ على لفظ الجلالة. طيب، على حرف جر عبدي وهو مضاف، والهاء لماذا قلنا الهاء مضاف إليه؟ أنا أذكركم بأني قلت لكم المضاف إليه على 3 أنواع: اللام ومن وفي. عبده يعني عبد له، عبد له، الذي أنزل على عبد له، ثم حذف حرف الجر فقال أنزل على عبده، لذلك كان المضاف إليه مجرور مطلقا. الذي أنزل على عبده. طيب، الكتابة بالنسبة لأنزل مفعول به. ممتاز. إذن الآن فهمك أنت للآية هو أن يقال لك وظيفة الذي أنزل على عبده الكتاب صفة،
لله، ثم تخوض بعد ذلك في تفصيلات ماذا؟ في تفصيلات إعرابها. طيب، ولم يجعل له عوجا، يجب أن يقال لك أن لم يجعل له عوجا معطوفة على أنزل على عبده الكتاب، يعني الحمد لله المتصف بصفتين. الحمد لله المتصف بصفتين. إيش الصفة الأولى؟ أنزل على عبده الكتاب، والصفة الثانية لم يجعل له عوجا. إذن الآن أنت فهمت أن جملة لم يجعل له عوجا معطوفة على ماذا؟ أنزل على عبده الكتاب، ثم تخوض بعد ذلك في تفصيلاتها الجزئية، في تفصيلاتها الجزئية. قيما حال. لماذا حفص أتى بهذه السكتة؟ أتى بهذه السكتة حتى لا تجمع بين العوج والاستقامة. ما ينفع تقول لم يجعل له عوجا قيما، لأن العوج لا يكون قيما. فأنت لو وصلت قد يخطر على بالي يعني العامي من الناس أو الغافل من العلماء أن هناك تناقض. كيف لم يجعل له عوجا قيما؟ هل العوج يجي قيم وغير قيم؟ هو العوج عوج. فسكت هذه السكتة حتى يعلم أن قيما هذه تأخرت ومكانها التقديم. وين مكانها قيما؟ ولا تبديل لكلام الله تعالى. أحسنت. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب قيما ولم يجعل له عوجا. لذلك حفص سكت هذه السكتة من أجل الإشعار بهذا المعنى ووجود هذا الفصل بين العوج والاستقامة. طيب، ممتاز. لينذر هي متعلقة بماذا؟ بالحمد لله. لينذر متعلقة بماذا؟ لا أبدا ما لا علاقة بالكتاب، متعلقة بالإنزال. إذا ما علة الإنزال؟ إذا لو سألك ما سبب الإنزال؟ لينذر. هذا هو حقيقة الإعراب. حقيقة الإعراب ليست الظاهرة على آخره، ليست الفتحة الظاهرة على آخره يحط لك نقاط. إذا ما كتبت على آخره هذه ينقصك ربع درجة. هذا ما هو إعراب، هذا ما هو إعراب، هذا إفساد للنحو. تعليم الإعراب وتفهم المعاني. الإعراب أساسا يقال أعرب عما في نفسه، يعني أبانا. فالإعراب وتفهم مثل هذه المعاني. لذلك تعال عند أعاريب القدامى كلهم أولا ما يعرب النص كامل، يقول لك البيان في إعراب غريب القرآن، في إعراب مشكل القرآن فقط. ثم ماذا؟ تأتي عند الإعراب عند القدامى يقول لك جار مجرور والجملة صفة. هذه حال. هذه الفروع التي لا يجوز أن يبدأ بها، هذه آخر ما يتعلم طالب العلم، هذه التفصيلات. وعلامة رفعه كذا نعم، هذا تحرير، نسميه تحرير الإعراب، ولكنه مرحلة متأخرة. إذا لاحظوا معي أن لينذر مرتبطة بماذا؟ بأنزل. إذا هنا لينذر تعبير عن ماذا؟ تعبير عن السبب، عن السبب. إذا أنزل الكتاب لإنذاري، أنزل الكتاب لإنذاري كذا. إذا لينذر بأسا شديدا من لدن. إذا عرفنا أن لينذر هذه مرتبطة بالإنزال، علة الإنزال. طيب، يبشر المؤمنين معطوفة على ماذا؟ معطوفة على أنزل. لينذر. إذن في تحديدك للمعطوف والمعطوف عليه يجب أن تحمل المعطوف وتضعه مكان المعطوف عليه، ولا تبديل لكلام الله تعالى. الآن ضعوا يبشر مكان ينذر. لم يجعل له عوجا قيما ليبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. طبعا لاحظوا معي أن جملة يعملون الصالحات أتت بعد أيضا الموصول. نريد أن نعرب الموصول. يبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات صفر. إذا ما المعنى؟ ولا تبديل كلام الله تعالى. يبشر المؤمنين العاملين الصالحات. يبشر المؤمنين
العاملين الصالحات بأن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. الآن نريد أن نبحث في الصفحة المقابلة عن الجمل الاسمية المجردة. من يتفضل ويعني يقرأ ويحدد لنا جملة مجردة، جملة اسمية مجردة في الصفحة المقابلة. تفضل يا شيخ. ما لهم به من علم. نعم. هذه جملة اسمية مجردة فيها المبتدأ مؤخر. طيب الآن هل موقفك سليم؟ أنت قلت ما لهم به من علم ووقفت. ولا لآبائهم. إذا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. وزميلكم قال جملة اسمية مجردة وقد أحسن في ذلك. طيب وين جملة اسمية مجردة معناتها فيها لا عنصران رئيسان مبتدأ وخبر. وين؟ المبتدأ مؤخر والخبر جار مجرور اللي هو لهم. طيب لاحظوا زميلكم قال ما لهم به من علم. علم المجرورة قال هي مبتدأ. لماذا قال مبتدأ؟ لأن عرف الأنماط هناك. قلنا أن يكون متجرد من العوامل اللفظية. ايش قلنا فرعه؟ أن يجر بحرف جر زائد. من هنا زائدة ولا ما هي زائدة؟ احذفوها. ما لهم به علم، هذا أصلها ما لهم به علم. لذلك كيف تعرب الآن من علم؟ تقول من حرف جر زائد، وعلم اسم مجرور لفظا مرفوع محلا على أنه ماذا؟ مبتدأ. طيب تسأل وين خبره؟ زميلكم قال الخبر لهم. طيب خذوا المبتدأ والخبر وحطها لوحدها، تكون جملة ولا ما تكون جملة؟ لهم علم كونت جملة. لذلك لاحظوا أن زميلكم اكتشف هذه الجملة رغم عمقها. لماذا؟ لأن العلماء رحمهم الله في باب المبتدأ والخبر لم يكن هدفهم أن تحفظ حالات تقديم المبتدأ وجوبا ولا تأخير الخبر وجوبا ولا عكسه ولا حالات الحذف وجوبا وجوازا. هذه كلها وسائل لهدف أعمق، وهو أن تعرف الصور التركيبية التي يجوز أن يأتي عليها المبتدأ والخبر. لذلك يجوز أن يجر المبتدأ بحرف جر زائد. يجوز لك أن تقول ما لهم علم، ويجوز لك أن تقول ما لهم من علم. هذه أجازتها اللغة العربية لك. هناك سؤال زائد، ما الفرق بينهما؟ نقول نعم بينهما. ولماذا اختار القرآن أن يعبر هنا بمن دون غيره من المواضع؟ نعم يبحث في هذا وينظر وهو من التدبر، فيقولون إن من استغراقية، يعني ليس لهم أي علم، ليس لهم علم من أي نوع، ليس لهم علم بأي كم من العلم. هذا هو المراد من. طيب تفضل. نعم الماء نافية، هو ينفي حرف نفي، حرف نفي لا محل له من الإعراب. ولهم جار ومجرور خبر، وبه جار ومجرور، ومن علم كما قلنا مبتدأ، ولا لآبائهم هذا عطف. طيب الجملة الاسمية المجردة، ولا خلونا نكمل. أين الجملة الثانية التي بعدها؟ من يكمل؟ ايش من يكمل يا مشاهد؟ حتى هنا في المسجد ما حد يبغى يشارك. يعني الداء الذي في الجامعة موجود في الجامع هو الخطأ طريق العلم. يعني كونك تتكلم وتخطئ عادي. ها شيخ عبد الله أكمل إيش هذا. طيب نبغى جملة واحدة الآن. كبرت كلمة تخرج من أفواه، هذه جملة كبرى ولا صغرى؟ كبرت كلمة تخرج من أفواههم صغرى كبرى. أحسنت ممتاز. ما نوع الجملة؟ فعلية. طيب وين الجملة الصغرى التي في جوف الكبرى؟ تخرج من أفواههم. تخرج من أفواههم هذه بالنسبة لكبرت هي عبارة عن عنصر تخرج من أفواههم، كأنه قال كبرت كلمة خارجة من أفواههم.
إذن تخرج من أفواههم هذه حال لهذه الكلمة. كبرت حالة كونها كلمة خارجة من أفواههم. لذلك عندما نقرأ كبرت كلمة تخرج من أفواههم ستكون جملة تخرج من أفواههم هي الحال، وفي كبرت كلمة تخرج من أفواههم كلمة هي الحال وتخرج صفة لهذه الحال. إذن هذه جملة فعلية، كبرت كلمة تخرج من أفواههم. جملة فعلية إذا جيت تبغى تحدد العناصر الرئيسة فيها، هل تفكر في مبتدأ وخبر؟ هل تفكر في ناسخ واسمه وخبره؟ أما أنك تفكر في فعل وفاعل؟ الوفاعل. طيب وين الفعل؟ كبرت. وين الفاعل؟ إيش هي اللي كبرت؟ هي إيش هي؟ تعود على ماذا؟ لا، كيف تعود على ما بعدها؟ كبرت تال التأنيث. كبرت، اللي كبرت إيش هي؟ اتخذ الله ولدا. ومش قالوا اتخذ الله ولدا؟ فالله سبحانه وتعالى يقول كبرت. لذلك أنتم تجون واحد يتكلم فتقول هزلت. إيش اللي هزلت؟ يعني هذه الحال التي تراها. إذن كبرت، من هي اللي كبرت؟ اتخذ الله ولدا. كبرت عند الله، مع أنها في الحقيقة كلمة تخرج من أفواههم. كلمة تخرج من أفواههم. إذن كبرت هي. طيب كلمة هذه كلها مكملات، خلاص لقينا الفعل والفاعل، مكملات. كلمة حال تخرج من أفواههم، الجملة كلها صفة لهذه الحال. طبعا هذه الجملة الصغرى حددنا وظيفتها. يمكن الآن أن نخوض في إعراب تفصيلاتها، فنقول تخرج فعل، والفاعل هي، ومن حرف جر، وأفواه وهم مضاف إليه أي من أفواه لهم. طيب إيش الجملة اللي بعدها؟ لا، كبر ليس مبني المجهول. مبني المجهول كبر. كبر على وزن فعلا، مثل شرف إلى آخره. طيب إن يقولون إلا كذبا. شوف أنتم ذاكرين المقدمات البنية التحتية ولا لا؟ إن هذه إيش نوعها؟ هذه نافية. إن النافية، لأن قلنا إن تأتي شرطية وتأتي ماذا؟ وتأتي نافية وتأتي مخففة من الثقيلة. تأتي مخففة من الثقيلة. إن هنا نافية، وقلت لكم في المذكرات التي بين أيديكم وقلت لكم أنها تغنيكم في هذه المسألة، قلت لكم إن النافية تستطيع أن تضع مكانها ماء. ضعوا مكانها ماء هنا. ما يقولون إلا كذبا. إذا ما نوع الآية، ما نوع الجملة؟ إن يقولون إلا كذبا فعلية. إذن الآن فعلية لو تعلمنا الإعراب كما ينبغي. هل بيخطر في بالك مبتدا خبر اسم كان خبر إن خبر جملة فعلية خلاص عرفت. يجب أن تبحث مباشرة عن العناصر الرئيسة، وهي ماذا؟ الفعل والفاعل والمفعول به إذا كان الفعل متعديا. وين الفعل؟ الفعل حسب التفكيك اللي علمتكم إياه، الفعل يقول. طيب وين الفاعل؟ واو الجماعة. الفاعل واو الجماعة. طيب والمفعول به؟ كذب يقولون كذبا. إذا مفعول به. إذا الحقيقة أن الإعراب في حقيقته في غاية السهولة والوضوح. ترفع الأذان يا شيخ. نكتفي بهذا القدر. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وقدوتنا محمد.